كنت ناوي تتزوج؟ على بيع السنة، على بيع السنة. يعني شلون؟ السنة راح نبيع. تبيع؟ نبيع العشر، الحوايش الولدان نبيعهن مرات السنة، نبيعهن ان شاء الله. وقال ادحسك بعد على الله. ان شاء الله، الله يوفقك يا رب. زين، احنا برنامجنا كارت، تسحب ظرف. إيه. نشوف الظرف شنو الموجودة بالاسئلة ونتحاور بينها، يعني نسولف بينها. شلون يعني؟ مو قدام العالم يسولف؟ لا طبعا، قدام الكاميرا. ها، اي، عادي. okay، شوف لنا السؤال. وقت ما مكتوب. عليك نفسك الظرف، شو السالفة؟ ثلاث اسئله. السؤال الاول، شنو اسمك قلت؟ ها، وين ماخذ الظرف؟ ها. شنو اسمه؟ محمد، محمد. محمد. محمد سحب ظرف، والسؤال يقول: لو حياتك يعني كتاب، شنو يكون عنوانك؟ شنو هو؟ لو حياتك كتاب، شنو راح يكون عنوانك؟ عنوان حياتك. يعني بس تكتب شنو الكتاب؟ حياتك تكون على شكل كتاب، شنو راح يصير عنوانك؟ عنوان حياتك. والله انا بهذا السؤال ما اعرف، اسالينا غيره. انا هذا السؤال اقول لك ما اعرف، ما اعرف شنو كتاب هذا. الدفتر يقولون به. دفتر. ها؟ نسميه كتاب. اي والله. شنو راح يكون حياتك عبارة عن دفتر، شنو راح يكون؟ حياتي؟ دفتر. حياتي كل ما كون يصير يرجع مثل قبل. سولفنا امي قبل، من واحد يجيب طاري شيشة تقول: شش، الحائط الاذان، اسكت اسكت اسكت، الحائط الاذان. هسه ياذن احط الجريكان المي بالچول، ارجع احطه بالچول، القاه ماكو، ما ادري وين يروح. هاجي كان مي ما شرب، ما يشرب، ما يشرب، احطه بالچول القاه ماكو. امانة الله ورسوله وروح ابوك القاه ماكو. زين. بنات الله. زين.